عندي بسكلة زرقاء رفيقي مسميها بيسيكلات، رسمتها بقلم عورقة وفرجيتها لطانت جورجات. قالتلي واو شو حلوة، مين جابلك ياها يا محتال؟ قلتلها كلفتني كلوة على عيد الاستقلال. جقرتني وضحكت بأعلى صوتها، قال هيدي كذبة ما بتنبلع. الاستقلال إشاعة صايتة وأمنية صامتة ما عم تنسمع، وبطرف عيني لاحظت دمعة عخد الصدع. رغم التجعيد قامت عسكت وضوت شمعة، ما فهمت ليش بالتحديد. بس ما حبيت اتطفل وازعجها بأسئلة هبل بلا طعم، ولا حبيت اتدخل وانسى على لحظة أمل بلا دعم. أنا عندي سيارة حمرا بتتدحرج على أربع دولي، فقشت صورة بالكاميرا فرجيتها لأون فيليب. قال لي حرفيا ياي شو لقطة، من وين قطفتها يا زعبير؟ قلت له اللي قبلها حرقتها، أنا وعم ناشي بالتغيير. شال عويناته واستهزأ فيي، قال هيدي كذبة ما بتنطس، هيدا التغيير وهم وخبري، قصة منصوصة ومقصوص النص. من تحت رمش لمحت لمعة بعينه الشمال، بترف كتير مرفوقة بغصة كأن صار له جمعة، مخنوق وعاجز عن التعبير. بس ما حبيت اتطفر ازعجوا بأسئلة هبل ما إلى طعم، ولا حبيت اتدخل وانزعلوا لحظة أمل بلا بالأحلام على متنا بكل سوشي وتوتيا، بس لما اوعى تختفي الأوهام.